لأخينا الشاعر المحل في المحضر الثاني الرحمن الرحيم. يا فارس المطر وفاء يقوم اليوم خطرك يذكر قيامك بالاعلان عنه ويشكر وفاء يقوم اليوم خطرك يذكر قيامك بالاعلان عنه ويشكر يناجيك اشالا ويحمل باقه يضمك مسراها سناء معقر سداءت نواديه لتشهد ما نكتب لتشهد ما سدت يداك له من معلم لا يقدر فمن أمرة التاج قمت بنشره وفي زحمة الأخطار كنت تشمر تسابق أحداث الزمان ولم تكن بإنهاره ترتاع وهو يزمر تذكر هذا بعد 20 حجة مضينا ولا يمضي لديه التذكر تذكر هذا بعد 20 حجة مضينا ولا يمضي لديه التذكر مضت كخيال أو كعشرين ليلة خلاصها للمرء مما يقدر إذا قام فعل المرء في الناس إذا قام فعل المرء في الناس شاهدا وللناس في الدنيا لسان ومنطق إذا قام فعل المرء في الناس شاهدا وللناس في الدنيا لسان ومنطق فرفعت الأيام أن تذكر امرأة وليس له في معرض الذكر مظهر بن الموت في حالين ليس سواهما تدو موتة يفنى وآخر ينشر تباركتها موسى الشريح رجاؤها وأجهدها في اليأس هم مدمر تكافئ أنقاض القرون تراكمت عليها فتشكو بعضها فتشكو ضغطها ثم تسفر فكم واقف لا يرتجى لشكاتها وكم عاذر يضطر عنها فيعبر يرى الأمر أثقال الجبال فداحة ينوب به عد من الناس أكثر فرشحك التاريخ للعد كله فأنت به حملا أحق وأصدر يرى الأمر أثقال الجبال فداحة ينوب به عد من الناس أكثر فرشحك التاريخ للعد كله فأنت به حملا أحق وأجدر فأحييت هذا القطر في نصر نجده تحمطه خلف الأعاصير أعصر أزلت لهذا المجد عن صفحاته ركاما من الإهمال ينمو ويكبر توارت قرونا بالحجاب فأصبحت سوافر كالصبح المنور تظهر فكوفئت إحياء عليه فلم ترى كذكرك إحياء على الدهر يعطر
يكرره التاريخ في دورانه على بخله تذكر عمر مقرر. جلست إلى التاريخ في عرصاته وألواحه منصوبة لك تنظر، فكنت مدى 25 حجة مصاقبها تمسي لها وتبكر، تنسق أحداث الحياة منقبا سوى حدث قد كنته يوم تظهر، تنسق أحداث الحياة منقبا سوى حدث قد كنته يوم تظهر، مؤرخ أقوام مؤرخ نفسه وإن لم يزد جل وقصر، يخبر عن حجم وميت كأننا على رحلة عن هذا السيد يخبر. دعوت إلى الفصحى بيات وحكمة فما رفتها وحيلا وقولا ذكر، فلو عشت فينا حقبة لرأيتها مروعة تشكو إليك وتشعر. دعوت إلى الفصحى بيانا وحكمة فما رفتها وعيا وقولا ذكر، فلو عشت فينا حقبة لرأيتها مروعة تشكو إليك وتشعر. يصارعها أعداؤها ويعقها ذنوها وهذا المنقد المتبصر، فخبطنا نفس فقوم تفرسوا لسانا وأمخاء وقوم تبصر. يصارعها أعداؤها ويعقها ذنوها وهذا المنقد المتبصر، فخبطنا نفس فقوم تفرسوا لسانا وأمخاقا وقوم تفرسوا. يقول دعوت إلى الفصحى بيانا وحكمة فما رفتها وعيا وقوما يذكر، فلو عشت فينا حقبة ورأيتها مروعة تشكو إليك وتشعر. يصارعها أعداؤها ويعقها ذنوها وهذا المنقذ المتبصر، تخبطنا نفس فقوم تفرنسوا لسانا وأمخاخا وقوم تفرنسوا. يقولون ما قال الأجانب قبلهم شهارا وليس الأمر بالأمس يشار، يقولون ما قال الأجانب قبلهم شهارا وليس الأمر بالأمس يشهر، فيا رب من بالضاد يبعث نورا إذا كان من يرتادها ليس يبصر. يا رب من للطاد يبعث نورها إذا كان من يرتادها ليس يبصر. أتعلم أن الشعر بعدك عاطر لمن كان في اللهو المقعر يعطر، تعاطاه كل الناعقين فأزعجوا. أتعلم أن الشعر بعدك عاطر لمن كان في اللهو المقعر يعطر، تعاطاه كل الناعقين فأزعجوا. بلى بله عن دوحها وهي تنذر. على كل غصن
ناعق ليس بلبلا، وفي كل واد هائم ليس يشعر. على كل غصن ناعق ليس بلبلا، وفي كل واد هائم ليس يشعر. قضى الشعر فينا نحبه فهو بيننا، أحاجي تلقى أو طلاسم تنشر. قضى الشعر فينا نحبه فهو بيننا، أحاجي تلقى أو طلاسم تنشر. يبشر أقوام بها وهي سفسف، ألا بئس ما يلقى وبئس المبشر. تعطل ذاك النار عن نظراته، وكيف يغني بعد وهو مقصر. تعطل ذاك النار عن نظراته، وكيف يغني بعد وهو مقصر. فيا ليتهم إذ كفروا ترفقوا، ولكنه الكفر الذي ليس يكفر. فيا ليتهم إذ كفروا ترفقوا، ولكنه الكفر الذي ليس يشفر. كذا وجدوا الميدان يا فارس مضى، بلا فارس أو حارس فتصدر. كذا وجدوا الميدان يا فارس مضى، بلا فارس أو حارس فتصدر. فليت حريق فريت رحيقا منك، نسقاه كرة وإن كنت لا ترضى الذي كنت تعصر. فليت رحيقا منك نسقاه كرة وإن كنت لا ترضى الذي كنت تعصر. يقولون إن الشعر بالعلم تنطفي جداه، وما في الناس أعلم أشعر. إذا صح ما قالوا أو كان بعضه، فحسبك أن التوق عندك أوفى، وأنك حينا قلت ما يطرب الحمى ويجري به في ألسن الناس كوثر. طروق إذا تحدو بآمال أمة على حقها كانت تلح وتصهر. وترسم لوحات الجمال مصورا، مفاتن في السحر المعطر تزخر. سلام على ذاك البيان محمصا، يشيعه مني الأسى والتحصر. رحلت على حب لشعبك صادق، لعلك عنه سائل كيف يعبر. أمانة على شعب المسيرة فهو في مسار العلا، يرعاه شهم مؤثر. رحلت على حب لشعبك صادق، لعلك عنه سائل كيف يعبر. أمان على شعب المسيرة فهو في مسار العلا، يرعاه شهم مخصر. متى يدعوه للحق لباه قائما، وراء أمير المؤمنين يكبر. متى يدعوه للحق لباه قائما، وراء أمير المؤمنين يكبر. أبا الحسن الثاني العظيم لشعبه، سوى رتبة في المجد تعلو وتظهر. شجاع الحجاب والرأي يعمل صامتا، فيفرع فعلا أو يقول فيظهر. شجاع الحجاب والرأي يعمل صامتا، فيفرع فعلا
أو يقول فيظهر، فلا زال منصور اللواء مضفرا يدبر فيما الأمر ينهى ويأمر، لينتعش الإسلام في كل موطن ودنياه من حزب القرائح تنظر، ويرفع صوت في مآذن قدسه تصافحه الآذان الله أكبر. تركت بهم قادة الشرق مقلق، وصدرك مما هم عليه مقدر، عن الشرق لا تسأل ولا عن شعوبه، فشعب على قطع وآخر ينظر، عن الشرق لا تسأل ولا عن شعوبه، فشعب على قطع وآخر ينظر، يسخرها قوم لقوم عمالة، ومن يستبح مرعاه فهو المسخر. يسخرها قوم لقوم عمالة، ومن يستبح مرعاه فهو المسخر. بنو العرب الأقحاح هبت عليهم، من العرب الأقحاح في الشرق صرصر، وعادوا إلى تاريخ ما قبل أحمد، فقامت بهم غسال أمس وحمير، مناحر في كل الجهات وأنفس عليها كأنعام القرابين تنحر. مناحر في كل الجهات وأنفس عليها كأنعام القرابين تنحر، يذبح فيها يعرب سيف يعرب، فتضحك الدنيا الشاذين وتسخر. يذبح فيها يعرب سيف يعرب، فتضحك الدنيا الشاذين وتسخر. لقد وجدوا في العرض للعرض عنهم بدائلهم في الظلم أقوى وأخطر، ففي كل صقع فتنة متهمة يوسعها عنهم زعيم مصور، وفي كل قطر غارة ومناحة، وفي كل فوق ناعق البين أنكر. تقص أبا زيد على ألف ليلة ويصرخ كالمجنون وانحك عن طرف. وفي كل قطر غارة ومناحة، وفي كل فوق ناعق البين أنكر. تقص أبا زيد على ألف ليلة ويصرخ كالمجنون وانحك عن طرف. تبخرت الأحلام في كل موقع، ويبقى صراخ في الأثير المعطر. إذا أمة كانت عدوا لنفسها، فنلوح حماها للعدو ميسر. خطابي هذا عن خطابك مقبلا علي هنا يوما، ووجهك أنظر. خطابي هذا عن خطابك مقبلا علي هنا يوما، ووجهك أنظر. تسائلني إن شاد ما أستجبته، فآتيك من أفواهه ما أحضر، وتسمع مني ما تميد لوقعي، كما صافح الغصن النسيم فيغصر. فلم أر ذوقا مثل ذوقك يرتقي إلى قمة الوجدان أو يتحضر. مضى ذلك الإبداع يا فارسا مضى، وإن ينسى من ينسى فما زلت أذكر. تحذرني الإجبال في كل ملتقى، فقد كان مني
فقد كان مني اليوم ما كنت تحذر، وليس الذي تخشى علي اتقيته، فلم يكفني هذا الطويل محضر.